الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير وعقوبة العام الجاي ان شاء الله. وشراكم حبيباتي العذرات الزينات، ان شاء الله نصيبكم بخير. في هذا الفيديو اليوم جيتكم باجواء العيد لنهار اليوم. وريت لكم وش درت حلوة وجدتها من قبل وحضرتها ليلة العيد وحطيتها لكم في الاطباق ومع اجواء فطور يوم العيد. وش درت في الفطور واللي هو درت مسفوف باللبن والفول والجلبانة. حضرت هذا الوصفة في أجواء ربيعية، حطيت برا كما راكم تشوفوا أجواء تغير ما شاء الله. شهيتكم في الجنة. أول شيء درته هو درت طعام، درته في إناء، وكنت جبت الفول والجلبانة من الجردينة اللي كبروا لي وجدوا لي. قلت وعلاه ما ندير لكمش المسفوف بالطريقة تاعي. فرغته درته في الإناء ودرت له رشيته بالماء، ما درتلوش كمية كبيرة باش ما يلصقليش. بعد ما شرب لي درت له كمية قليلة من الزيت وخلطته مليح. وكنت حضرت القدرة تاعي، درت فيها الماء حتى غلالي ودرته في الكسكاس وحطيته يفور. انا نوجد فيه وهما الضياف داخلين عليا، داخلين يقبلوا عليا. اجواء العيد هذه هي. بعد ذلك نقيت الفول تاعي اللي راهو طري يشهي، ما نقدرش نحيلو الحبة خاطرش طري. نقيته وغسلته مليح مع الجلبانه وحطيته بجانب حتى فار لي الطعام باش درتو يفور. فرغت الطعام تاعي بعد ما فار لي، وضفت له الماء والملح وخليته شرب. بعد ما شرب لي الماء عاودت فورته. بعد ما فار لي ضفت له الزبدة وكي نحيتو درت الفول تاعي والجلبانه فارو. كي فارو ضفت الفول للطعام المسفوف تاعي او الطعام، كل ولاية كيفاه يقولوا له. خلطته مليح. بعد ما خلطت والزبدة ذابت جبت صحن التقديم وفرغته فيه. وجبت اللبن وفرغته كذلك في الصحن التقديم. وتناولوا معايا الضياف اللي جاو ليا، كلاو منه وعجبهم، قالوا لي جا ما شاء الله طعام بالطبع، جا بنين مع الزبدة تاع البقرة. وقدمته في الجردينة تاعي، في جردينة إبداع مريم، مع أجواء ربيعية تشهي شهيتكم في نهار اليوم. إن شاء الله هذا المنظر يعجبكم. نحب نوري لكم الطبيعة. مع اللبن تاع البقرة والزبدة تاع البقرة، أجواء تغير. بعد ذلك جاوني الضياف، دخلنا للصالون وشربنا لاتاي مع الحلوى اللي كنت حضرتها من قبل، اللي متنوعة، تشارك المطلي مع العرايش مع البنيون مع حلوة الشيكولا مع المشبك، عدة أنواع من الحلوى اللي خدمتها من قبل وحضرتها. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع نهار العيد، وما تنسونيش بال j'aime وال commentaire باش يوصلكم كل جديد. الى اللقاء في الملتقى.